السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. ça fait longtemps ما درتش فيديو tout simplement parce que j'étais pas disponible. donc كنعتذر منكم. voilà. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نهضروا على ليتود سيسميك ديال واحد الباتيمون. دونك ديجا ليتود ستاتيك ديال الباتيمون كومون في دو ديمونسيونمون لو فيراياج l'étude statique راه ديجا سي تري سامبل. اش غادي نديرو في هذا الفيديو؟ غادي نشوفو لي زيتاب، غادي نشوفو قديت واحد الرابور ملخص. دونك بوغ تفهموا كيفاش كنديرو لي فيريفيكاسيون سيسميك في الديمونسيونمون ديال واحد الباتيمون. دونك pour l'exemple ديالنا il s'agit d'un bâtiment R+5 l'habitation. Voilà. Donc غنحاولوا نديرو ensemble هاد voilà. J'ai déjà زعما travaillé هاد le projet avec un robot. Donc j'ai préparé le rapport pour vous faciliter les choses. Mais par la suite je vais vous montrer كيفاش كنديرو هاد الديمونسيون par robot. Et déjà même في هاد الفيديو زعما جو بونس غادي تحاولوا غادي تفهموا داكشي كامل. حيت غادي نحاول نشرح لكم فين كنجيبوا، كيفاش كنخرجوا لي ريزولطا، كيفاش كنديروا الموديليزاسيون et tout ce qu'il faut pour bien réussir la tâche ديال l'étude sismique. Donc voilà, قلنا البروجي ديالنا il s'agit d'un R+5. Donc voilà. دونك هذا هو الباتيمون ديال اللي غادي نخدمو عليه. دونك فوالا موا اختاريت لي بوطو دو تيل فاسون دافوار بوطو 40 في 40. بور لي بوطو اللي كاينين في الوسط خديتهم 50 في 50. دونك فوالا دابا اختاريت واحد باش تفهموا واحد، ماشي المهم ماشي تفهم ماشي 40 ولا 50، باش تفهموا البرانسيب. تو سامبلومون عندي واحد خديت واحد موديليزاسيون، بغيت نفيريفيها اسكيل فا ريزيستي au séisme ou bien لا. دونك فوالا هاد سي ان اكزومبل. دونك فوالا كنفيريفي الا لقيتها ça passe. Donc il vérifie sismique, il va résister au sismique. Donc voilà, غادي نغاردي هاد لي ريزولتا اللي عندي. Sinon, soit je vais augmenter le dimensionnement parce que comme vous voyez في هاد الشيما ديالي il s'agit ديال واحد الباتيمون اللي كاينين غير بوتو بودر، c'est-à-dire السيسميك غادي تريزيستا par le système ديال بورتيك. Donc voilà, si هاد les dimensions اللي اختاريتي vont résister, si c'est bon. Sinon je peux augmenter la section ou bien غادي نزيد les voiles. Donc voilà, في هاد الكا يمكن مثلا نزيد les voiles et le cas sera ou bien le bâtiment sera résisté au séisme par un système mixte portique et voile. Donc يعني دابا هذا c'est un exemple ديال les dimensions اللي اختاريت et on va vérifier par la suite est-ce qu'il va résister au séisme ou bien non. Donc pour les charges اللي اختاريت اللي خديت، donc généralement كيما عارفين les charges اللي عندنا les charges permanentes ou كاين les charges d'exploitation. Et comme ce qu'on a déjà dit, le bâtiment ديالنا il sera l'usage ديالو غادي يكون l'habitation. Donc كيف ما عارفين les charges d'exploitation هما 150. Et pour les charges permanentes خدينا واحد لادال 20+5. دونك الى حسبنا البوا بروبر ديالها équivalent غادي نلقاو 343.75 كيلوغرام باغ متر كاري. دونك بوغ لا تيراس ديالنا غادي ناخدوها واحد تيراس اكسيسيبل. دونك la charge d'exploitation sera 150 kg par mètre carré. Donc voilà, après la modélisation ديال le bâtiment ديالنا système poteau poutre
غادي ندوزو حددنا لي شارج. دابا خصكم تبعوا معايا المراحل بور بيان كومبروندر هاد سميتو هاد ديمونسيونمون كومون سا سباس. حددنا لي شارج pour votre cas راه ما par exemple pour les charges permanentes je vais pas prendre seulement هاد لي شارج ديال البوا بروبر. غادي نزيد الغوفيتمون، غادي نزيد l'enduit، غادي نزيد beaucoup de choses. Donc voilà, moi ce que je donne ici, c'est seulement des exemples. Un exemple pratique pour comprendre l'étude, comment ça se passe. Mais vous, راه خصكم تاخدوا des charges qui sont réelles. يعني هاد لا شارج بوا بروبر خصنا نزيدو عليها نورمالمون الغوفيتمون 3 سنتيمتر ديال لونطوي. فوالا s'il s'agit de terrasse خصني نزيد واحد شاب ديتونشيتي، خصني نزيد فوالا. دونك نكملو. دونك بوغ افيكتي لي شارج كاينين بزاف ديال لي ميثود. يمكن نحسبو باغ اكزومبل باسكو اون on a tracé ou bien on a modélisé les poutres ديالنا. يمكن نحسب مثلا لا شارج بور شاك بانو ديال لا دال ونقسمو بين لي دو بوتر اللي غادي يهزو لا دال، وكل بوتر نحط عليها الشارج ديالها. فوالا هادو سي اون ميثود. او بيان ميثود باش كاع ما تكثروا الحساب يمكن تخدموا بلوتي باغداج. دونك فوالا كديروا الباغداج سون دي بانو اللي ما عندهمش البوا. بور لا سويت غادي نمونطر لكم ندير لكم فيديو على هادشي اللي كنقولوا زعما غادي نطبقوه. مي لي جون كي اون ديجا دي باس في الروبو راه صافي صافي ديجا سي كوا الباغداج كومون بو فيغ الباغداج. دونك فوالا هذه هي الميثود. كدير البارداج دونك فوالا وكتحط عليه لي شارج ديالك. دونك سي تري سامبل. Je parle des charges permanentes et aussi les charges d'exploitation. Donc voilà. Et après l'affectation des charges, هادشي اللي كنديرو إلى حد الآن c'est pas grand chose. هادشي on le savent déjà. Moi, le plus important, ce qu'on va voir par la suite, c'est l'analyse modale, c'est l'analyse sismique. Donc, voilà, حطيت لي شارج ديالي. Et pour la suite, donc voilà, voilà. هنا وصلنا للإيتاب لا بلوز امبورطون. اللي شفنا قبل سي سولمون الموديليزاسيون ديال لا ستركتور ديالي اللي on le savait déjà, on le connaît déjà comment ça se passe. Donc voilà, دابا غادي نشوفوا l'analyse modale ديال الباتيمون ديالنا. ديجا سي كو لوبجيكتيف ديال هاد l'analyse modale. لوبجيكتيف هو نعرفوا واش الكونسيبسيون ديالنا اي باراسيسميك ولا لا. دونك كيفاش غادي نعرفوا؟ تو سامبلومون كنفيريفيو ابارتيغ د الريزولطا اللي كيعطينا الروبو. غادي نشوفوا واش غادي نقرروا واش هاد الكونسيبسيون اي باراسيسميك دونك فوالا on va passer au calcul sismique, ou bien non, donc voilà, on doit changer de modélisation. Soit on va ajouter les voiles, ou bien غادي نكبروا les sections ديال les poteaux ديالنا. Donc voilà. Pour vous rappeler donc la force sismique donnée par RPS 2011. Donc voilà, F كنحسبوها بهاد العلاقة. Le plus important, la masse bien le poids اللي كنحسبو حيت غادي يحسبوا لينا الروبو. مي حنا خصنا ندخلو ليه حيت ديجا دخلنا لا شارج بيرمانونت، ديجا دخلنا لا شارج ديكسبلوطاسيون. مي غادي خصنا نحددو ليه هاد الكوفيسيون اللي متعلق بالتيب ديال الباتيمون. دونك فوالا نوتر كا si il s'agit d'un bâtiment à l'usage d'habitation, donc on va prendre le coefficient égal à 0.2. Donc voilà. Donc et pour donc voilà فين غادي نحتاجو هنا؟ غادي نشوفو par la suite البراتيك ou bien l'application ديال هاد l'exercice. مي فوالا
كندخلوا لاناليز موديل، كندخلوا اناليز تيب داناليز كيخرج لنا، كندير نوفو وكندير اناليز موديل كيعطينا هاد الفونيت خصني عمرها. دونك كنختار الماتريس ديالي كويرونت، كنيجليجي لا دونسيتي، كندير علاش كندير نيجليجي لا دونسيتي؟ سيتادير كوا كنيجليجي البوا بروبر باسكو موا البوا بروبر دخلتو، انا البوا بروبر ديال الباتيمون ديالو انا دخلتو كوم شارج بيرمانونت. دونك الا ما نيجليجيت هاد لا دونسيتي اش غادي يدير الروبو؟ غادي يزيد البوا بروبر ديال هادوك لي زيليمون اللي حطيت. دونك فوالا موا جي ديجا زدت ديجا لا شارج بوا بروبر كوم شارج بيرمانونت. دونك الا عاود زادها راه زعما بحال الا عاودت لا شارج دو فوا. داكشي علاش. دونك فوالا كنكليك على فيريفيكاسيون ستام تو سامبلومون. لوبجيكتيف هو باش نحصل على الماكس ديال لي ريزولطا، باسكو الا ما كليكيش عليها تو سامبلومون il va négliger بعض دي ريزولطا، غادي ينقص ليا النوم دي ريزولطا كي ne vérifie pas. donc voilà moi je veux avoir le max ديال هاد لي ريزولطا. دونك ابري الريزولطا ديال لاناليز مودال كيعطيهم ليا الروبو سو فورم ديال هاد الطابلو اللي كتشوفو قدامكم. دونك الا جينا نشوفو حنا باسكو تو سامبلومون حنا هنا حددنا لو نومبر ديال لي مود اللي بغينا. كنحدد مثلا درت في الاولى 10، الا ما لقيتش الا لقيت هاد بلي هاد 10 ما كافينش راه خصني نعاود. وغادي نشرح لكم كيفاش ما كافينش. دونك فوالا خصني نعاود نكبر هاد النومبر ديال لي مود اللي درت. دونك فوالا 10 ديال لي مود اللي درتها هما تافيشاو ليا هنا. دونك اش غادي ندير؟ غادي نمشي نشوف الفريك عندنا في هاد الكولون. بروميير كولون عندنا الفريكونس، عندنا البيريود، عندنا لا ماس. دونك فوالا اش غادي ندير؟ غادي نمشي نشوف بوغ بروميير مود عندي البيريود هو 0.78. الا شفتو هاد 0.78 سكوند راه ماشي شي حاجه كبيره بزاف، راه صغيره بزاف. دونك اش كيعني؟ انني عندي واحد البيريود صغيره. حيت هاد البيريود ديال الديبلاسمون ديال الباتيمون ديالي. الا عندي البيريود صغيره دونك تو سامبلومون سا سينيفي كو لي ديبلاسمون ما كبارش بزاف. دونك فوالا. دونك من بروميير روغارد لهاد الريزولتا او بيان بروميير اناليز لهاد لي ريزولتا اللي عطاني الروبو، جو بو ديسيدي زعما واش هاد الباتيمون ديالي يباراسيسميك ولا لا. مثلا عطاني ان بيريود دو 4 سكوند راه سي كلير كو اون اورا دي ديبلاسمون كي سون انورم. دونك لا ريجيديتي خصني نزيد لا ريجيديتي ديال هاد الباتيمون، خصني نكبر لي سيكسيون نزيد لي فوال. دونك ابخي هذه غير رومارك، اول اوبسيرفاسيون غادي نديروها هي هذه. شفنا البيريود الكبير شفناه صغير ولا غير 0.78. دونك فوالا سي با دونك les déplacements, on aura des déplacements qui sont pas trop importants. Donc après, عندي des vérifications à faire pour dire que pour نجي في الاخر نقول مثلا la conception est parasismique ou bien non. S'il est parasismique, on passe au calcul sismique. Sinon, غادي نعاودو نديمونسيونيو، غادي نعاودو الموديليزاسيون، غادي نكبرو لي سيكسيون. Donc voilà. Première vérification à faire, غادي نفيريفيو que la masse cumulée en pourcentage suivant les deux directions x et y في هاد les modes propres اللي كنا حددنا في 10 واش suffisant pour l'analyse. C'est-à-dire comment غادي نعرفوا واش suffisant إلا كان كبر من 90%. غادي نجيو نشوفوا في المود 10 ها هو الماس الكمول ديالهم كاملين. الا جينا نشوفو سويفون اكس وسويفون ايكغيك كنلقاو 91 هنا فاصلة 72 هنا 91.5. دونك فاتو كاملين لا سوم ديال لي بورسونتاج ديال لا ماس اللي تحركات. حيت ملي كنقول الماس اللي تحركات، البورسونتاج ديال الماس اللي تحرك في هاد لي مود بروبر، لا ماس ديالهم فات 90%. دونك فوالا 90% ديال الباطيمون كيتحرك il répond في هاد لي مود بروبر. دونك سون تري سوفيزون.
ابخي الفيريفيكاسيون اللي غادي نشوفو الثانيه هو نشوفو واش ياك ما عندنا التورسيون، حيت التورسيون سي كيك شوز كي دونجورو في ملي كيكون في الباتيمون. دونك كنفيريفيو كيفاش غادي نعرفو واش كاين التورسيون ولا لا. كنشوفو ملي كان ابليكي ديبلاسمون او بيان سيزم سويفون او اكس، خص الباتيمون ديالي يتحرك غير سويفون او اكس، ما يتحركش سويفون او ايغريك، حيت الا تحرك في سويفون اي او اكس اي او ايغريك دونك فوالا يعني غادي يكون عندنا التورسيون. غنمشيو نفيريفيو. دونك دونك فوالا الا جينا للمود الاول غادي نلقاو ان لا ماس اللي كتحرك سويفون او ايغريك هي 84%، ولا ماس اللي كتحرك سويفون او اكس زيرو. دونك هذا سي تانسيز سويفون او ايغريك حرك ليا لا ماس ديالي غير سويفون او ايغريك، سي تري بيان، يعني التورسيون ما كاينش. دونك فوالا الا جينا للمود 3 حرك ليا لا ماس اللي تحركات سويفون او اكس عندي 85%، سويفون او ايغريك زيرو. دونك فوالا هذا سي تانسيز ملي مابليكي سويفون او اكس حرك ليا ستريكتور ديالي غير سويفون او اكس، دونك ما كاينش تورسيون. Donc, هادو les deux vérifications à faire pour dire que هاد la conception ديالي est parasismique. دابا نفترضوا باش نحطكم في السياق في كاع لي كان اللي يمكن يكونوا، نحطوا واحد السياق باردون. كاين مثلا هذا ما كاملش 90%، هذه سهله القضيه ديالها. الا ما كاملش 90% غادي نزيد لو نومبر ديال لي مود بروبر ديال لي مود باش درنا الحساب، غادي نزيدو غنديرو 15. هنا الا كاين المشكل ديال التورسيون، الا عندي التورسيون في الباتيمون ديالي اش غادي ندير؟ يعني ما عنديش لا سيميتري، حيت السيميتري اللي ما كتكونش سيميتري السونتر د ماس والسونتر د تورسيون ما كيكونوش بحال. دونك كيتكري واحد المومون دو تورسيون، هذا هو السبب ديال التورسيون اللي عندنا اللي غادي يكون عندنا في هذيك الحاله. دونك فوالا اش غادي نديرو؟ غادي نحاولوا نردو ستريكتور ديالي سيميتريك. دونك فوالا الا عندي واحد الفوال في واحد الجهه غادي نزيدو في الجهه الاخرى باش تكون عندنا لا سيميتري. كنتمنى تفهموا هذا البرانسيپ باسكو فوالا هذا سي تان رئيسي زعما سو فيديو سي خصك تكون ديجا عندك دي نوسيون غير باش نسهل عليك باش ترتب الامور ديالك. Je pense que vous avez déjà des cours fait l'analyse calcul sismique RPS 2000 version 2011 par exemple. دونك هادشي غير باش ترتبوا الافكار ديالكم، باش نوريكم اش كيدار في سميتو بلي زيتاب. دونك فوالا. دونك مثلا قلنا غادي اش غادي نديرو؟ غادي نقلبوا نلقاو لا سيميتري. دونك فوالا الا لقينا وغادي نزيدو مثلا لي سيكسيون، غادي نزيدو لي فوال باش نزيدو لا ريجيديتي. مثلا نفترضوا باللي لقينا هاد البيريود كيساوي 4، اوتوماتيكمون غادي نحبس، غادي نقول لا 4 بزاف، 5 بزاف، 7 بزاف. اش غادي ندير؟ حيت الا مشيت، حيت الا كملت الا خرج لي واحد البيريود كبير وكملت دزت كاع لقيت ان الاناليز موديل داز ليا، غادي ندوز الكالكول سيسميك، غادي نلقى مشاكل، غادي نلقى لي ديبلاسمون هي سخون ديباسي لا ليميت ديالهم. دونك فوالا غادي نعاود نحسب من الاول. دونك فوالا خصني يكون عندي ليسبري داناليز. من هنا غادي نقول حباس، خصني نمشي نكبر لي سيكسيون ديال نزيد لا ريجيديتي ديال لا ستريكتور ديالي. دونك نكملو لاناليز سيسميك. باش نحطكم في السياق كاينين 3 شوز ا فيريفي في لاناليز سيسميك. مي افون خصني بعدا نعرفوا في الروبو كيف، حيت الروبو معليش تقول لي خرج لي لاناليز سيسميك، خصك تخليه. الروبو سي ان لوجيسيال très intelligent et il simplifie beaucoup de choses, mais s'il ne comprend si on comprend pas le paramétrage ديال هذا الروبو راه غادي نوحلو. خصنا bien on doit bien comprendre le paramétrage, comment ça se passe. On doit comprendre les paramètres ديال الروبو. donc voilà les choses اللي خصنا نحددو هو يسوفي. بعدا خصكم تعرفوا باللي ضروري تكونوا قارين، خصكم تقراو لي بي اس. لي بي اس سي لو باس، لو ريغلومون ديالنا خصنا نعرفوه، حيت هو باش غادي يخدموا. دونك لي بي اس كيعطينا التيب ديال الكلاس ديال الباتيمون. في الحاله ديالنا سي ان اوزاج هابيتاسيون. دونك فوالا
كيعطينا يعني الكلاس ديالو هي 3. كاينين كلاس 1 كلاس 2 كلاس 3. مثلا لي زوبيتو وداكشي سون دي كلاس 1 يعني لا سون تري امبورطون. الا كاين سيزم وطاح لينا واحد لوبيتال راه مشاكل، حيت نورمال لوبيتال خص يبقى باش الناس اللي تجرح نديوه ليه. دونك فوالا مثلا بوغ هابيتاسيون بريفي ماشي مشكل، ماشي مشكل. دونك فوالا لامبورطونس ديالها سي او نيفو 3 بارابور لي زوبيتو لي زيكول بوبليك في كيتجمعوا الناس بزاف وداكشي، يعني غير الكلاسمون. Pardon. Donc voilà, pour les données géotechniques sont pas disponibles. كندوي في الحالة ديالكم مثلا بغيتو تخدموا un exemple ما عندكمش les données. Vous prenez un exemple, par exemple, on prend le site S2 par exemple, zone sismique. كتحدوا على حساب السيت ديالكم، على حساب لا زون ديالكم فين كاينين، فين بغيتو تبناو، كتحدوا الفيداس ديال السيزم، كتحدوا لاكسيليراسيون ديالو. سي تري سامبل باغ لي كارت اللي كاينين في لي بي اس، راه كلشي ساهل. كتحدد لا زون ديالك، كيقول لك نيشان هاد لا زون ديالك اللي عندك، فوالا الفيداس ديالو هي 2، فوالا لاكسيليراسيون ديالو هو 3. دونك سي تري سامبل. دونك ابخي لو ار بي اس كيحدد لينا النيفو دو دوكتيليتي ديال لا ستريكتور ا شوازير. في هذه الحالة كنحدو لا دوكتيليتي ديال لا سيكتور اللي غادي نختارو، سواء دي ان دي ان، سواء ان دي 2، سواء ان دي 3. سا ديبون الباتيمون ديالنا. هادشي كامل غادي نلقاوه في ار بي اس. ار بي اس كيعطيك دونك ابخي لورسكون ديتيرمين دي ان اي باغ اكزومبل، كنحددو الكوفيسيون ديالي ك فاكتور ديال الكومبورتمون. مثلا كنمشي في هاد ليكزومبل اللي درت انا، اختاريت مثلا باغ اكزومبل اختاريت ان دي ان عندي بورتي كومبيتون ارمي، حيت في هاد الموديليزاسيون اللي درت غير لي بورتيك، ما عنديش لي فوال، يعني الكوفيسيون ديالي هو 2، يعني ك ايغال ا 2. دونك فوالا لي فيريفيكاسيون ديال، كاين لي فيريفيكاسيون ديال لي ديفورماسيون اللي غادي نشوفو. Après, on va voir la vérification ديال stabilité en renversement. mes amis غادي نشرح لكم كل وحده، ما تخافوش. وغادي نحاولوا ما نطولوش في الفيديو باش يكون ما يجيكمش الملل. اي فوالا هذا الفيديو كيف ما قلت لوبجيكتيف ديالو هو يرتب لكم الافكار ديالكم. دونك الفيريفيكاسيون الاولى هي ديبلاسمون انتيغيتاج. كنشوفوا لي ديبلاسمون انتيغيتاج. الار بي اس عطانا لا ليميت، كاين لي كسيدي كا اللي هو كان لقينا هو 2 فوا ديبلاسمون انتيغيتاج، خصي ما يكونش، ما يفوتش، ما يديباسيش 0.01 فوا اش. فوالا اش بطبيعة الحال سي لا هوتور ديال شاك ايطاج. دونك ملي كنمشيو كنشوفو كنافيشيو لي ديبلاسمون عند في لي زيتاج. فوالا لقينا لي ديبلاسمون انتيغيتاج، كنافيشوهم في الروبو. كنديرو بوغ لي زافيشي، كنكليكو كليك دغوات على السوري، كنكليكو على لي زيتاج، كيخرج لينا كاع لي ريزولطا اللي متعلقين بلي زيتاج. كنديرو ديبلاسمون، كنخرجو هاد لي طابلو. غادي نشوفو في الكا براتيك اللي قلت لكم، غادي نشوفو كاع هادشي. دونك ابخي اون باس الحساب، غادي نشوفو غادي ندوزو ليكسيل باغ اكزومبل بور فير لي كالكول. دونك فوالا بور شاك ايطاج عندنا لا هوتور ديالو، عندنا لي ديبلاسمون اللي خدينا اللي خرجوا لينا اللي عطاهم لينا الروبو، وعندي الديبلاسمون ليميت اللي غادي نحسب باش بهاد العلاقة. غادي ناخد 0.01 فوا اش اللي هو لا اوتور دو شاك ايطاج، مقسوم على كان اللي هو 2 اللي هو فاكتور دو كومبورتمون. دونك فوالا سي فو فوايي كاع لي ديبلاسمون il ne dépasse pas la limite. خصني فيريفي ان كاع لي ديبلاسمون ne dépasse pas هاد ليميت. كاع هاد لي ديبلاسمون pour l'étage 2، l'étage par exemple 1 ne dépasse pas cette limite. كيف ما شفتوا كاع هاد لي ديبلاسمون سون فيبل باسكو on a déjà dit ça، حيت عندنا واحد البيريود اللي فيبل، حيت السيكتور ديالنا est très bien dimensionné.
et même surdimensionné. Donc كيفاش فينا كنشوفو سيزم suivant x et suivant y و suivant x كنشوفو déplacement suivant ex suivant ey. Et la même chose pour séisme dans la direction y. فيريفينا لي ديبلاسمون انتيريتاج لقيناهم مزيانين مفيريفين غادي ندوزو دابا باردون نفيريفيو لي ديبلاسمون جلوبال سيتادير لي ديبلاسمون جلوبال اللي غادي نحسبو اللي غادي يعطيني الروبو خص ما يكونش كيفوت 0004 فوا اش اللي هو لا هوتور توتال ديال الباطيمون اللي في هاد الحاله ديالنا كيساوي 19.1 من الفوق حتى لتحت. بارفي. دونك الا مشينا للروبو كليكينا على ريزولتا الطابلو ديال لي ديبلاسمون غادي افيشي ليك هذا تري سامبل. قلت لكم كاع كيفاش غادي تدخلوا باش نسهل لكم. سينو راه اون فا براتيكي سا. هذا الفيديو وهذا الرابور سي السيبل ديالو هو الناس اللي ديجا زعما راه جي سي دو سامبليفي لي شوز مي سينو راه ديجا الناس اللي ديجا خدموا على ليكا بوغ سولمون فو سامبليفي لي شوز. نرتب لكم الافكار ديالكم. دونك فوالا قلنا لي ديبلاسمون جلوبال خص ما يكونوش ما يفوتوش 004 اش هو لو تور ديال جلوبال ديال الباتيمون. هادو كنعفيشوهم ريزولتا طابلو ديبلاسمون سويفون كنحدد سيزم ديريكسيون اكس يعطيني هذا ديريكسيون ايغري. فوالا لي ديبلاسمون لي ماكس ديال ديبلاسمون هما هادو سويفون ديريكسيون اكس ديريكسيون ايغري هما هاد جوج كنشدهم كنحطهم هنا. فوالا كل واحد كنحط الديبلاسمون ديالو كنردهم هنا عطاهم لنا بالمليمتر 33 مثلا فاصلة جوج رديتو انا بالسنتيمتر. لا hauteur totale هو 19 فيكس باسكو يساجي دو لا hauteur totale. et pour chaque séisme عندنا لي ديباسمون اكس و يغريك حدناهم في الروبو اللي لقينا. مثلا غادي نمشيو الى شفنا هنا هو السيزم دو لا ديريكسيون يغريك هو هذا غادي نشوفو ديبلاسمون سويفون اكس عطانا 001 ها هو 0001 باسكو ردينا للسنتيمتر. سويفون يغريك 33 ردينا 3 حيت السنتيمتر. من بعد كنحسبو الديبلاسمون ليميت. الديبلاسمون ليميت كنحسبو بهاد العلاقه اللي كتشوفو قدامكم سي 0.004 فوا لا هوتور توتال ديال الباطيمون اللي عطانا 7.6. اي كون فو فوايي في هاد لي ديبلاسمون اللي عندنا كاملين ما فادوش لا ليميت كاملين صغار حيت ديجا قلتها من البيريود الاول بان ليا بلي الباطيمون ديالي غادي يتفيريفيا. سينون الا لقيت شي حاجه ما فيريش دابا خصني نرجع مثلا عندي ديبلاسمون سويفون او اكس ما مفيريفيش يعني لينيرسي سويفون او اكس راه فيبل. لا خصني نكبر الريجيديتي سويفون او اكس. كيفاش غادي نزيد لي فوال مثلا ولا نكبر لي سيكسيون سويفون او اكس باش تكبر لينيرسي تكبر الريجيديتي ونقصوا لي ديبلاسمون حيت الستركتور اللي كتكون ريجيد كينقصوا لي ديبلاسمون. الا كانت سوبل راه غادي تولي كتلعب. دونك فوالا غادي يكون لي ديبلاسمون سون تري امبورطون. ابري الفيريفيكاسيون الاخرى اللي غادي نديرو بوغ دير صافي ها فوالا سي بون سي اوكي بوغ هاد الباتيمون اللي درنا سي الفيريفيكاسيون دو لا ستابيليتي او رونفيرسمون اللي كنحسبوها اللي هي كنحسبوها بهاد العلاقه. دونك فوالا كا فوا البوا اللي كنا حسبناه فوا ديبلاسمون بور شاك ايطاج مقسوم على لاكسيون سيسميك فوا اش. دونك بوغ افيشي هادو سي لا ميم شوز سي حيت غادي خصنا اف اكس و اف يغريك سي لاكسيون سيسميك. هاد لاكسيون سيسميك اللي مكتوب هنا بتيت نيو بيان في اللي كتشبه الفي. دونك فوالا سي لاكسيون سيسميك خصنا نحدو بالروبو كنديرو لا ميم شوز كليك دغوات ايطاج. دونك فوالا كيافيشي ايكال ريزولتا كتختار لي فو ريدويت كيعطيك لاكسيون سيسميك. دونك فوالا وبالونيتي ديالو كيلوغرام. On peut changer dans les unités l'outil référence des préférences des tâches. On va changer les unités de robot aussi, très simple. Il y a ماشي grand chose. Après غادي خصنا البوا ماشي غادي نمشي نعاودو
غادي نمشي نحسبوه، غادي نعاودو نحسبوه حيت ديجا الروبو عارفو. غادي نمشي نفس الحاجة في لا ميم كليك دغوا ايطاج، غادي ندخلو لاماس، غادي يخرج لنا لاماس بوغ شاك ايطاج. كيف ما شفتو هاد لي زيتاج كاملين كيتشابهوا حيت عندنا لا ميم ايطاج لا ميم اوتور. اللي غير الشوسي هو اللي كيختلف حيت عنده لا اوتور كبيرة بزاف مقارنة مع الاخرين. دونك سي تري سامبل. دابا هادشي كامل اللي قلت لكم غير بوغ افواغ لي ريزولتا، بوغ افواغ هاد لي دوني با، حيت غادي يخصنا لاكسيون سيسميك لقيتو في الروبو، وخاصني البوا لقيتو حتى هو في الروبو. ابخي دونك فوالا، ابخي غادي ندوز ليكسيل باش ندير الحساب ديالي. اي بور شاك ايطاج عندي كا سي سامبل، زعما سي لو فاكتور دو كومبورتمون هو جوج اللي كنا حددنا. هاد هذا هو اللي لقيناه هنا في لاماس، غادي نكوبي غادي نحطو. لي ديبلاسمون، هاد لي ديبلاسمون هما لي ديبلاسمون اللي كنت حسبت بوغ شاك ايطاج. غادي نشد لي ديبلاسمون اللي كنت حسبت بوغ شاك ايطاج اللي هما هادو. بوغ شاك ايطاج باغ اكزومبل، فوالا بوغ شاك ايطاج غادي نحسب، غادي نهز لي ديبلاسمون الماكس هنا. غادي نهز مثلا الا شفتو هادو هما لي ديبلاسمون الكبار سويفون او اكس، وهادو هما لي ديبلاسمون باسكو تو سامبلومون لي ديبلاسمون الكبار سويفون او اكس غادي يكونوا ملي غادي نابليكي سيزم دو لا ديريكسيون اكس، و لي ديبلاسمون الكبار سويفون او ايغريك غادي يكونوا ملي غادي نطبق على السيزم سويفون او ايغريك. زعما سي ايفيدون. دونك غادي نهز هادو الكبار هما اللي غادي يخدم. وهادو دابا راه فيريفيكاسيون، فيريفيكاسيون ديال السيزم دون لو سونس اكس. دونك غادي ناخد لي ديبلاسمون سويفون او اكس في السيزم دون لا ديريكسيون او اكس. هذا فيك هو اللي قلنا هو لاكسيون سيسميك. ها هو لاكسيون سيسميك سويفون او اكس، هذا سويفون او ايغريك، اف اكس اف ايغريك. او اش هو لا هوتور ديال شاك ايطاج بار لونيتي ديال سنتيمتر. وكنحسب تيتا ديالي بهاد العلاقة، ها هي اللي كنا وريتها لكم. تيتا كتساوي هاد العلاقة. كنحسب وكنشوف داكشي اللي خرج ليا، خصني نقارنو. هادشي اللي خرج ليا خصني غادي نقارنو بدي ليميت اللي عندي في ليغ بي اس باش نعرف لا ميم شوز بوغ سيزم دو لا ديريكسيون ايغريك. غادي نحسب تيتا ديالهم بوغ شاك ايطاج. ابخي كنشوف لا stabilité est considérée satisfaite lorsque هاد تيتا ديالي صغر من 0.1. إلا كانت تيتا كبر من 0.2 stabilité est considérée non satisfaite. دونك في الحالة ديالي إلا جيتو تشوفو راه تيتا توجور reste inférieur au 0.1. دونك فوالا، دونك la stabilité au renversement est vérifiée. Donc vérifier les déplacements ou bien les déformations, vérifier le renversement. Donc structure ديالي et vérifier ou bien va résister aux efforts sismiques. هادشي اللي كاين في السيزم، في السيسمي، في ليتود سيسميك، في ليتود ديال لي سيزم. هادشي اللي غادي يتزاد بارابور لهاداكشي اللي كنا عارفين في الستاتيك. هادشي اللي غادي يطار، هادشي اللي خصك تعرف. اناليز مودال، اناليز سيسميك. دونك جو كنتمنى انكم تكونوا ضابطين هاد الامور اللي هادشي هذا هو اللصق المفيد ديال لي بي اس. سقت لكم لي بي اس اللي كاين فيه 130 جو بونس باج. لخصت لكم داكشي اللي خصكم تعرفوا فيه. سينو راه خصكم تمشيو تقراو لي بي اس، خصكم تمشيو فوزيت سونسي تكونوا عارفين داكشي اللي كاين في هاد في لي بي اس، تكونوا عارفين لي ريغلومون لي نورم ديالكم. دونك فوالا هذه هي ليتود سيسميك. هادشي اللي بقى تو سامبلومون جي بريزونطاسيون دي فورماسيون. مثلا ملي ابليكيت ديال السيزم في هاد السونس. دونك فوالا ديبلاسمون طرا في لو ميم سونس. دونك ما كاينش كيف ما كتشوفوا هادو هما السيكتور ديالي مديفورميا، ما كاينش تورسيون. حتى ملي كتشوف ملي كان ابليكي في لوسونس هي كامله تحركها في لوسونس، ما كاينش تورسيون، ما دارتش. لا ميم شوز في لوتر سونس. ها فوالا الا شفتو من الفوق كالكول مانيويل سي سولمون البيريود. فوالا هادشي غادي تلقاو في الاخ بي اس. الاخ بي اس كيعطيك كيفاش كتحسب تي لا غولاسيون. سي تري سامبل، سا ديبون دي الكا ديالك اللي عندك. كتختار لا غولاسيون باش غادي تحسب باش تحسبو. وكون فو فوايي راه لي تري بروش لهاداكشي اللي لقينا في الروبو. بطبيعة الحال ما غاديش تلقى بحال. دونك فوالا مي سي تري بروش 0.7 هنا
والاخر لقينا 0.75. دونك en tout cas il reste faible. Donc après j'ai calculé la force sismique manuellement. J'ai fixé le coefficient de vitesse, le coefficient d'accélération, la zone de site ديالي, ça dépend de site ديالي, خاطر le coefficient اللي خاصني pour calculer tout simplement هادشي غادي تعرفوا هادشي ساهل, هادشي بسيط, هادشي سي seulement au niveau ديال le calcul ديال la force sismique c'est très simple, ce sont des relations à appliquer. Donc pour moi le plus important c'est de savoir comment on vérifie آه، واحد كالكول سيسميك ديال واحد الباتيمون بالروبو. هادشي اللي شفنا باش نلخص داكشي اللي درت في هذا الفيديو. قلنا كنبداو اول حاجه بالموديليزاسيون، ابري كنقاد لاناليز موديل ديالي، كنشوف المود بروبر ديالي واش كاع لي فيريفيكاسيون كاينين. باغ لا سويت كندير كنشوف واش ليتود سيسميك ديالي وكالكول سيسميك واش فيريفي لي ديفورماسيون سون فيريفيي، les renversements sont vérifiés. هادشي اللي كاين. Donc voilà, après قلنا الكالكول ديال الفورس سيسميك مانويلمون سي با غروند شوز، ابليكاسيون ديريكت ديال واحد الريلاسيون اللي غادي تلقاو في الار بي اس، وكاع لي فاكتور اللي غادي خصكم كاين في الار بي اس. دونك كنعتذر بالمناسبة كنتعطل في لي فيديو. دونك دونك من اوبجيكتيف في هاد لي فيديو هو تو سامبلومون هو ملي كنحاول حيت زدت من المرحلة ديال كنقلب على المعلومة وكنلقى وصعيب باش تلقى بحال هاد المعلومات بحال هاد الدومين جيني سيفيل، بحال هاد لي دومين بارتيكولي كتلقى المعلومات قلال شوية. دونك فوالا، دونك لوبجيكتيف ديالي هو نحاول توجور كنحاول واحد الحاجة اللي كتخلع الناس. دونك فوالا زعما اللي صعيبة شوية، اللي فيها لي ديفيكولتي شوية، كنحاول نبسطها باش نوري كيفاش ديرها. حيت فوزيت با زعما فوزيت با نابورت كي، راه فوزيت دي جون زعما انتيليجون اللي عارفين قادين يقراو هادشي ويعرفوه. اللي كنحاول نديرو هو تو سامبلومون هو نرتب ليكم الافكار ديالكم. دونك فوالا، دونك عندكم شي تساؤل مرحبا بكم. وصلنا لنهاية هذا الفيديو. دونك تلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، فيديو اخر في موضوع جديد. وان شاء الله كيف ما وعدتكم راه ان شاء الله غادي يكون واحد فيديو براتيك على الروبو. كان بريباري دابا كان بريباري واحد الكور على البيم اللي كنت وعدتكم به شحال هادي. كان بريباري واحد شي حاجه اللي هاربه ان شاء الله، اللاصق المفيد. اوسي باسكو توجور جو سوي توجور دون الفاز ديال حتى انا باقي كنتعلم حويجات جداد وكنحاول نشاركهم. دونك جو سوي توجور في واحد في الفاز ديال لابرونتيساج. دونك جابخون دي نوفو لوجيسيال في البيم، وان شاء الله كنوعدكم باللي هادشي كامل ان شاء الله غادي بارطاجيه معكم. دونك شكرا. نخليكم.